وكان الله بكل شيء عليما. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنور بها وجوهنا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تشرح بها صدورنا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تطهر بها قلوبنا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تروح بها أرواحنا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تزكي بها نفوسنا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تغفر بها ذنوبنا.